السلام عليكم ومرحبا بالجميع. هذا الفيديو يخص الناس اللي غادي يدوزوا امتحانات الجهوي أولى بكالوريا، وهذه الحصة غادي تكون مع l'expression écrite أو لا الإنشاء. قبل ما نبدأ الحصة ديالي بغيت نعطيكم مجموعة من النصائح. دونك النصيحة الأولى هو تكونوا كلكم ثقة بأنكم غادي تنجحوا في الجهوي وغادي تجيبوا اون بون نوت، لأن نقطة الجهوي كتعاونكم في الباك. والنصيحة الثانية هو أنكم تفرجوا الفيديو على أساس أنكم في الأخير غادي تفهموا إن شاء الله. دونك كما قلت لكم في الاول، هنا عندنا حصه l'expression écrite. donc comment réaliser une expression écrite. donc la première étape, lisez le sujet proposé، اقرأ النص أو لا الموضوع بتمعن. après relevez les mots clés، donc الكلمات المساعدة اللي تقدر تستعملها في la rédaction ديالك. comprendre le thème، يعني تفهم الموضوع علاش داير النص. après distinguer la problématique، c'est-à-dire غادي تطرح واحد السؤال اللي هو كيكون في الانترودكسيون واللي غادي تجاوب عليه في العرض ديالك. la deuxième étape، الخطوة الثانية، une fois le sujet bien lu، élaborez le plan de votre développement. celui-ci doit refléter une progression en 2 ou 3 parties. plan dialectique ou analytique ou concisif. donc غتختاروا le plan اللي بغيتو. après نشرح لكم كيفاش هذا le plan. ensuite cherchez les idées propres. trouvez également des exemples. donc غادي نحاول نشرح لكم باللغة العربية. une fois le sujet bien lu، donc فاش تشوفوا راسكم انكم فهمتوا النص، قريتوه قراءة وتمعنتوا فيه، غادي تحاولوا ديروا واحد لو بلان باش غادي تخدموا في العرض. le plan de votre développement. celui-ci doit refléter une progression. donc غيكون فيه واحد لو progression، مثلا الفكرة الأولى، الفكرة الثانية، الفكرة الثالثة. donc إلا قديتوا ديروا ثلاثة الأفكار ديروا ثلاثة الأفكار، قدرتوا ديروا غير جوج غادي ديروا جوج. donc plan dialectique، فتاي كتختاروا لو بلان باش تخدموا في الديفلوبمون ديالكم. donc le plan dialectique qui peut analyser un sujet d'opinion. donc بحال لي مثلا الرأي ديالك على حسب شنو عاطينك في l'expression écrite. باغ اكزومبل يقدروا يعطيوك الرأي ديالك مثلا الآباء اللي كيضربوا الأبناء ديالهم، شنو الرأي ديالكم فيها. donc هنا غادي تستعملوا لو بلان ديالكتيك. donc فاش غادي نهضروا هو بازي سور la construction thèse antithèse et synthèse. donc كتكون عندكم واحد لو تيز، يعني واحد الفكره اولى وفكره مضاده، من بعد من هاد جوج الافكار كنديروا الفكره الثالثه. donc c'est bien. فاش غادي نهضروا على لو بلان اناليتيك، donc فيه l'analyse. donc غالبا كيكونوا دي بروبليم، مثلا كيكون عندنا واحد لو بروبليم، غادي تعطيو شنو هما الاسباب ديال هاد لو بروبليم، ومن بعد غادي تعطيونا الخاتمه ديال لو بروبليم. وعندنا ابري لو بلان كونسيسيف او بيان ارغيمونطاتيف، هو اللي كنعطيو فيه بزاف ديال لي زيكزامبل. مثلا كنعطيو واحد الفكره وكنعطيو بزاف لي زيكزامبل. المهم غادي نحاول هاد لي بلان نخدمهم معكم من بعد، لان دابا حنا كنشوفوا ليكسبرسيون اكريت اون جينيرال. donc après في هاد l'expression écrite فاش هضرنا على le plan، اختاريتو le plan، اختاريتو شحال من بارتي. donc ensuite cherchez les idées propres، donc الافكار الاساسيه اللي غادي تدعم لكم النص ديالكم، et امثله des exemples. la troisième étape، الخطوه الثالثه، œuvrions insérer le connecteur logique ainsi que les mots de liaison pour marquer les différentes parties. donc في الورقه الوسط غادي نشدوا ثلاثه ديال الافكار اللي غادي نهضروا عليهم، ثلاثه الافكار اساسيه. غالبا الفكره، يعني حيت باش تجينا سهله غادي نشدوا مثلا غير فكره ونحاولوا نوسعوها في لا بارتي الثانيه، فكره ثانيه ونحاولوا نوسعوها في لا بارتي الثالثه الثانيه، فكره ثالثه في لا بارتي الثالثه.
دونك دائما غادي نحاولوا نوسعوا ونعطيو دي زارغيمون اي دي زيكزامبل. دونك نقدروا نقسموا ما بين لي بارتي. مثلا في الاول كنديروا بعدا كنخليو واحد الهامش كنديروا دابور نعطيو الفكره الاساسيه الاولى مع لي زارغيمون ديالها، غادي نهبطوا لتحت ملي غنساليو نديرو بوين نهبطوا لتحت عاوتاني نوليو في الهامش باش غادي ندوزو للفكره الثانيه. غنديرو انسويت دونك انسويت غنديرو الفكره مع لي زارغيمون مع لي زيكزامبل. ابري في التالي نديرو فينالمون. دونك هنا راه حنا مازال ما درنا الخاتمه، حنا عاد في العرض. دونك هادشي كله في الوسط. اي ابري فاش نديرو لانتروداكسيون بلا بروبليماتيك ديالها تما غادي تسهل علينا الخدمه. دونك هادشي لا ترويزيام ايتاب او برويون. اي ابري غادي نكوليوها في الورقه ديالنا ان شاء الله. لا كاتريام بارتي. دونك لا كاتريام بارتي غادي ناسيو اننا هادشي كله في الوسط. ريديجي لانتروداكسيون، بريزونتي لو تيم. شنو هو لو تيم باش نسهل عليكم؟ هو غادي تحاولوا توسعوا شنو فهمتوا من ديك النص وتوسعوا فيه شي شويه، يعني تدخلونا في الموضوع واحد لاكروش غتقربونا من الموضوع. ابري غادي نعطي واحد السؤال في الموضوع، مثلا انا واحد السؤال اللي غادي نجاوب عليه اللي غادي يساعدني في الاجابه في الديفلوبمون. دونك وغادي ندير لو بلان، مثلا برومييرمون نو اناليزون كذا، دوزيامون ايتترا. دونك هنا في la quatrième étape. في la cinquième étape, recopier l'introduction, puis après avoir sauté une ligne, recopier le développement et rédiger la conclusion. La conclusion, c'est une synthèse générale. Donc, نحاولوا نشرحوا بالعربية. في la cinquième étape, déjà حنا l'introduction عندنا في الوسط، وديجا عندي الديفلوبمون في الوسط، غادي نكتبهم. دونك حنا سهلنا على راسنا. دونك l'introduction هي اللي غتكون في الاول، وموراها الديفلوبمون غنكتبوها زعما في الورقه ديالنا، ماشي في الورقه الوسط، في الورقه اللي ديال التحرير. اي ابري غنديروا واحد لا كونكلوزيون. لا كونكلوزيون ساهله، واحد لا سانتاج جينيرال، شنو فهمتي من النص، مثلا شنو هو الراي ديالك، تقدر تحط واحد السؤال مفتوح ايتترا. ودابا غادي نحاول ديجا صايبت واحد اكسبرسيون اكريت وغادي نعطيكم فكره. دونك باش نسهل عليكم عندنا ثلاثه الاشياء في ليكسبرسيون اكريت. عندنا لانتروداكسيون والديفلوبمون والكونكلوزيون. كنبداو بلانتروداكسيون. هاد لانتروداكسيون شنو فيها واحد لاكروش، كان تقريب من الموضوع، كنهضروا في الموضوع واحد 3 ولا 4 ديال السطوره اولا 5. ابري كندير واحد البروبليماتيك. البروبليماتيك هو واحد السؤال فيما يخص الموضوع واللي غادي نجاوبوا عليه في الديفلوبمون. دونك ها حنا درنا السؤال، كنهبطوا لتحت كنخلي واحد لاسباس ما بين لانتروداكسيون والديفلوبمون، وكنخلي واحد الهامش بسيط ونديرو عاوتاني في الديفلوبمون 3 زيدي برينسيبل. مثلا دابور تن تهضروا على الفكره، تعطيو لي زيكزامبل، تحاولوا توسعوا ما امكن. ابري مثلا الفكره الاولى فيها 5 سطور ولا المهم 5 ولا 6، حتى الفكره الثانيه تكون بحالها والفكره الثالثه تكون بحالها. دونك هنا سالينا اون فوا سالينا الديفلوبمون غدير بوين، غادي ديروا بوين وغادي ترجعوا لتحت وغادي ديروا لا كونكلوزيون. لا كونكلوزيون هي واحد لا سانتاج جينيرال، مثلا شنو فهمتوا في الموضوع اولا الفكره العامه ديال الموضوع، اولا تقدروا مثلا تعطيو الراي ديالكم، تقدروا تخليو واحد السؤال مفتوح. دونك دابا غادي نحاول كما قلت لكم قبيله غادي ندير معكم اكزامبل. دونك كنشوفوا واحد لو سوجي وغادي نحاول نعطيكم مثال ديال ليكسبرسيون écrite. Donc le sujet, la famille marocaine d'hier, c'est pas celle d'aujourd'hui. Précisez la différence entre les deux, ainsi les points de divergence. Donc أنا قريت غادي نقرا بتمعن السوجي. شنو فهمت بأن العائلة المغربية ديال شحال هادي ماشي هي العائلة المغربية ديال دابا. دونك كاين واحد الفرق. شنو هو هذا الفرق؟ هادشي اللي مطلوب منك دابا، يعني شنو تعرف تقرا لي موكلي. مثلا عندنا لا فامي ماروكان، عندنا hier، عندنا aujourd'hui. دونك هادو سو سون دي موكلي دونك اللي يقدروا ينفعونا. كما قلت لكم قبيله كنبداو لانتروداكسيون، كنحاولوا نقربوا الموضوع بواحد 3 ولا 4 لي فراز. دونك هنا درت لكم غير اكزامبل. دونك تقدروا تطولوا شويه، تقدروا ديروا غير بحال هادشي اللي درت انا. المهم انا غادي نحاول نقرب من الموضوع. دونك شنو درت دون لو جور؟ اولا بعدا فاش تبغوا تبداو لا انتروداكسيون غتخلي واحد لاسباس. غادي نبدا دون لو جور دو باسي notre famille était complètement différente de celle d'aujourd'hui.
étant des cultures et des comportements très divergentes. Donc, quelle est la différence entre les deux؟ هنا هاني هدرت ودرت واحد يعني قربتكم الموضوع ودرت بروبليماتيك. غادي نمشي الديفلوبمون دائما كيجاوبنا على لانترودكسيون. دونك غنخلي واحد ليسباس وعاد غادي نبدا ديفلوبمون قبل ما نبدا غنخلي واحد الهامش وندير d'abord la famille marocaine d'hier était conservatrice de l'héritage de notre société. Ayant la culture du respect de l'autre, on ne peut pas imaginer un enfant insulte qui en grand de lui. Mais, donc, واحد le connecteur logique. خلي واحد l'espace mais. Donc, تسالت الفكرة الأولى غنديرو الفكرة الثانية. خليو واحد l'espace. Mais aujourd'hui, cette famille a tellement perdu des choses essentielles. Tu ne peux pas toucher un espace du respect purement discipliné. Finalement, donc هنا كنوريكم بأن خصنا ندخلو واحد الهامش ونديرو كونيكتور لوجيك الثالث اللي غادي يبدا لنا الفكرة الثالثة. Finalement, on peut pas dire qu'on est pratiquement laissé nos principes derrière nos dos. La culture du net dans son mal utilisation a parfaitement éradiqué les traditions fondues. Donc هنا سالينا الديفلوبمون غندير نقطة وغادي نرجع بوان وغادي نرجع هنا غنخلي واحد l'espace. Pour conclure, bien qu'il y a modernité et du mondialisation, quand même, il faut bien se référer à notre culture traditionnelle. Autrement dit, il faut être dans le bon sens entre l'authenticité et la modernité. Donc, point. هادشي اللي كاين. كنتمنى لكم النجاح والتوفيق وما تنساوش بغيتكم تجيبوا احسن نقطه اللي هي حسن جدا ان شاء الله يا ربي. والنقطه الجهوي كتنفعكم في الباك. الى اللقاء الى فيديو قادم ان شاء الله. وما تنساوش جيم اللي مازال مشترك عندي يشترك.